هل تعلم أن هناك كائنا ينتظر البعض في القبر ليس من البشر ولا من الملائكة؟ وهل تعلم أن هناك عملا واحدا يحول ضيق اللحد إلى قصر ممتد؟ في الدقائق القادمة سنخوض معا رحلة للقبر، مرحلة التي سيمر بها كل إنسان بلا استثناء، من سكرات الموت مرورا بلقاء منكر ونكير، وصولا للسر الذي ينجيك من الشجاع الأقرع. شاهد بدقة، لأن هذه المشاهد ستراها يوما ما بعينك. في تلك الغرفة الهادئة يجتمع حولك الأهل والأحباب. الطبيب يغلق ملفه بحزن، والجميع ينظر إليك بعيون دامعة. هم يركزون في جسدك الذي يذبل، ولكنك أنت في واد آخر تماما. بدأت الأطراف تبرد، وثقل اللسان، وأنفاسك تتصاعد بصعوبة لتصل إلى الحلقوم. في هذه اللحظة الحاسمة يحدث ما أخبرك به القرآن قبل مئات السنين. فجأة يتلاشى سقف الغرفة، الحواجز التي كانت تفصلك عن عالم الغيب تنهار. أنت الآن ترى ما لا يراه الجالسون حولك. إنهم ينزلون من السماء، ملائكة، ليسوا واحدا ولا اثنين، بل موكب مهيب يملأ الأفق. هنا تنقسم البشرية إلى طريقين لا ثالث لهما. إذا كنت من أهل الإيمان سترى وجوها بيضاء كأنها الشمس في وضح النهار، جمال يخطف الأبصار، ومعهم حنوط من الجنة تفوح منه رائحة لم تشم مثلها في حياتك قط، رائحة تنسيك ألم السكرات وتملأ قلبك بالطمأنينة. يجلسون حولك مد البصر، يبتسمون لك وكأنهم يقولون: لا تخف، لقد فزت. أما إذا كان العبد والعياذ بالله من أهل الفجور، فالمشهد ينقلب إلى رعب خالص. تتغير الغرفة إلى كابوس، وجوه مسودة قاسية لا رحمة فيها ولا شفقة، معهم مسوح من النار، ثياب خشنة تفوح منها رائحة نتنة كالجيف. يجلسون حولك مد البصر، تحيط بك نظراتهم المرعبة، فترتعد فرائصك وتتمنى لو تبتلعك الأرض قبل أن تواجههم. تذكر أن الدال على الخير كفاعله. اشترك الآن في القناة وشارك الفيديو ليكون صدقة جارية لك وسببا في توبة غيرك. والآن استعدوا، الجميع حولك يبكون على فراقك، لكنك مشغول بضيوفك الجدد. الصمت يخيم على الغرفة، لكن الضجيج الحقيقي يدور الآن داخل روحك. وسط هذا الذهول يدخل ملك الموت بنفسه، لا يستأذن أحدا ولا يمنعه باب. يتقدم بخطوات ثابتة حتى يجلس عند رأسك مباشرة. أنت تراه بوضوح، بينما من حولك لا يشعرون إلا بسكون جسدك. يبدأ الحوار الأخير، الحوار الذي لا يسمع بالأذن بل يزلزل الروح. فإذا كنت من المبشرين، يتكلم ملك الموت بصوت أرق من النسيم ويقول: أيتها النفس الطيبة كانت في الجسد الطيب، اخرجي حميدة وأبشري بروح وريحان ورب غير غضبان. عندها لا تتردد روحك لحظة، تشتاق للقاء ربها، فتنسال من جسدك بهدوء وسلاسة، تماما كما تسيل قطرة الماء من فم السقاء. لا ألم، لا خوف، بل شعور بالتحرر من سجن الدنيا الضيق. تتلقاها ملائكة الرحمة فورا في ذلك الحرير الأبيض، وتفوح منك رائحة كأطيب مسك وجد على وجه الأرض. أما الجانب الآخر فيا ليت الكلمات لا تصفه. ينظر ملك الموت للعبد العاصي ويقول بصوت يرعد الفرائص: أيتها النفس الخبيثة كانت في الجسد الخبيث، اخرجي ذميمة وأبشري بحميم وغساق. ترتعب الروح، ترفض الخروج، تهرب وتتفرق في الجسد، تتمسك بكل عرق وعصب، لا تريد مواجهة المصير، فينتزعها ملك الموت انتزاعا عنيفا، كما ينتزع السفود وهو الحديد المشوك من الصوف المبلول. تتقطع معها العروق والأعصاب، وتصرخ الروح صرخة لو سمعها أهل الأرض لصعقوا جميعا. في تلك اللحظة يسقط الجسد هامدا بلا حراك. انتهت القصة على الأرض وبدأت الرحلة في السماء. تعود الروح لتشهد جنازة جسدها، ولكن بصورة مختلفة تماما. أنت الآن مغسل، مكفن، ومحمول على الأعناق. تشعر باهتزاز النعش وهم يسرعون بك إلى مثواك الأخير. تسمع أصوات المشيعين، همهماتهم، وبكاء أهلك. تصرخ فيهم، إما فرحا مستعجلا: قدموني، قدموني، شوقا لما رأيته من نعيم الروح، أو تصرخ رعبا: يا ويلها، أين تذهبون بها؟ ولكن صرختك تضيع في الفراغ، يسمعها كل مخلوق إلا الإنسان. يصل الموكب إلى المقبرة، يضعونك عند حافة الحفرة، ذلك المكان الضيق الذي طالما مررت بجواره غافلا، واليوم هو بيتك. أيدي الأحباب تمتد لتنزل الجسد إلى الأسفل، ولأول مرة تلامس جنبك تربة الأرض الباردة. يحلون عقد الكفن ويكشفون عن وجهك قليلا ليوجهوه نحو القبلة. إنها النظرة الأخيرة، ثم تبدأ اللحظة التي تخلع القلوب. يبدأون في رص اللبن الطوب فوقك لسد الفتحة. أنت ترى خيوط النور تتلاشى تدريجيا، طوبة تلو الأخرى. يضيق شعاع الشمس حتى توضع آخر طوبة، ويسود ظلام دامس لم تر مثله قط.
لكن الأمر لم ينتهي هنا. تسمع الآن صوتا مرعبا فوق رأسك، صوت ارتطام التراب وهو ينهال على القبر. يهال عليك التراب ليغلق كل منفذ للهواء أو الضوء. تشعر بثقل الأرض فوقك وتدرك الحقيقة القاسية: لقد دفنت حيا في حسابات الروح. تسمع دعاءهم الأخير: اللهم ثبته. ثم يبدأ الصوت يتلاشى. إنها اللحظة التي وصفها النبي بدقة سينمائية مذهلة. إنه ليسمع قرع نعالهم وهم يولون مدبرين. نعم، تسمع خطوات أقدامهم وهم يرحلون. عادوا إلى بيوتهم، إلى طعامهم، إلى توزيع ميراثك، وتركوك وحيدا في صمت مطبق تنتظر الزلزال القادم. الرعب الحقيقي ليس في خروج الروح، بل فيما سيحدث بمجرد أن يغادر الناس ويتركوك وحيدا. فماذا قالت الأرض؟ ذهب الجميع، وتلاشى آخر صوت للنعال. الآن يحل الصمت الثقيل، صمت لم تسمع مثله في حياتك. أنت الآن وحدك تماما، في حفرة ضيقة تحت أطنان من التراب. لا أنيس، لا جليس، لا هاتف تتصل به، ولا شعاع ضوء يواسيك. أنت الآن في ضيافة الأرض، وتلك الأرض التي كنت تمشي عليها بالأمس جيئة وذهابا، وربما تمشي عليها كبرا، اليوم لها شأن آخر معك. بأمر من الله تتكلم الأرض. نعم، الجماد ينطق، تقول لك بلسان الحال: أما والله لقد كنت أبغض من يمشي على ظهري، فاليوم صرت في بطني، وسترى صنيعي بك. وفجأة تبدأ الجدران الترابية في الحركة، تزحف نحوك ببطء في البداية، ثم تطبق عليك بلا هوادة. إنها ضمة القبر، الكأس التي سيشرب منها الجميع. ينفجر جدار القبر بضوء ليس كضوء الدنيا، ضوء أزرق يميل للسواد، مشحون بطاقة مرعبة. ويدخل عليك الملكان، منكر ونكير. هنا يتجمد الدم في العروق. إنهما ليسا بشرا، ولا يشبهان ملائكة الرحمة النورانيين الذين رأيتهم عند خروج الروح. هما ملائكة الفتنة، وخلقهم الله بهيئة تذيب الصخر من الهيبة. وصفهما كما ورد في الآثار: يقشعر له البدن، أسودان أزرقان، هيئة ضخمة تملأ ما بين المشرق والمغرب، ورؤوسهما تلامس سقف القبر مهما علا. تنظر إليهما فترتعد فرائصك. أعينهما كالقدور الصاهرة، يتطاير منها الشرر، وتلمع في ظلام القبر كالبرق الخاطف. وأنفاسهما لها صوت وزفير كعاصفة هوجاء، لا يدخلان عليك بالسلام، ولا يمهلانك لتستريح. يسمع الميت صوتهما كالرعد القاصف الذي يهز جدران القبر هزا عنيفا. ينتهرونك انتهارا شديدا. اجلس. فتجلس رغما عنك، مذهولا، مرعوبا. تحاول أن تستجمع قواك العقلية، لكن هول المنظر ينسيك اسمك، وينسيك أهلك، وينسيك كل شيء تعلمته في الدنيا. في هذه اللحظة يسود صمت رهيب، يحدق الملكان في عينيك مباشرة، وتدرك أن كل حياتك وكل سنوات عمرك تتوقف نتيجتها الآن على 3 كلمات فقط. وسط هذا الرعب وتحت نظرات الملكين التي تخترق الروح، يطرح السؤال الأول، سؤال لا يحتاج إلى ذكاء، ولا إلى شهادات، ولا إلى مال، ولكنه أصعب سؤال ستواجهه في وجودك كله. بصوت حازم يملأ أركان القبر يسألانك: من ربك؟ ثم يتبعه الثاني: ما دينك؟ ثم الثالث، وهما يشيران إلى صورة ما في ذهنك: من هذا الرجل الذي بعث فيكم؟ هنا تتوقف قوانين الدنيا تماما. في الدنيا كان لسانك طوع أمرك، تتكلم متى شئت وكيف شئت. أما هنا فلسانك لا يتحرك إلا بأمر من قلبك وعملك. فأما المؤمن الذي عاش على التوحيد، ففي تلك اللحظة الحاسمة ينزل عليه التثبيت من فوق 7 سماوات. فجأة يختفي الخوف، ويهدأ روعك، وينطلق لسانك بإجابة واضحة قوية، وكأنك كنت تستعد لهذه اللحظة طوال عمرك: ربي الله، ودين الإسلام، ونبي محمد صلى الله عليه وسلم. تقولها بيقين لا بتخمين. وأما المنافق أو المرتاب الذي عاش لدنياه وكان دينه مجرد كلمات على الهوية، فيا لحسرته. يسمع السؤال، يعرف الإجابة في عقله، يريد أن يقول الله، يريد أن يقول محمد، لكن اللسان يعقد. يتحجر الفم وتضيع الكلمات، ويصاب العقل بمسح تام للذاكرة. يبدأ يتلعثم ويرتجف، ويقول بصوت مخنوق كما ورد في الحديث: ها لا أدري، سمعت الناس يقولون شيئا فقلته. لقد كان إمعة في الدنيا، يقلد الناس بلا إيمان حقيقي، فخانه لسانه في أحوج اللحظات إليه. بمجرد خروج الإجابة، سواء بالنجاح أو الفشل، يتغير وجه الملكين، ويحسم المصير. انتهى الامتحان الشفوي، وحان وقت ظهور النتيجة العملية المتجسدة. تظن أن السؤال هو النهاية؟ لا، هناك ضيف ثالث سيدخل القبر الآن، وشكله يعتمد عليك أنت. بمجرد أن ينتهي الاستجواب وتغلق صحيفتك، تظن أنك ستعود لوحدتك مرة أخرى؟
لا، فالقبر لا يترك ساكنه وحيدا بعد اليوم. فجأة تشعر بحركة بجوارك، تلتفت فترى شخصا ثالثا قد دخل القبر وجلس معك، ليس من الملائكة وليس من البشر الذين تعرفهم، فإذا كنت من أهل الطاعة يا لروعة ما سترى. يدخل عليك شخص وجهه جميل كالقمر وثيابه بيضاء ناصعة، وتفوح منه رائحة طيبة زكية تملأ القبر عطرا وتنسيك نتانة التراب. مجرد النظر إليه يبعث في قلبك السرور والأنس. تسأله بلهفة المستبشر: من أنت؟ فوجهك الوجه الذي يجيء بالخير، فيرد عليك بصوت يطمئن روحك: أنا عملك الصالح، أنا صلاتك، أنا صيامك، أنا صدقتك في السر، أنا دمعتك التي ذرفتها من خشية الله. كنت بطيئا في طاعة الله ولكني كنت سريعا عن معصيته، فجزاك الله خيرا. فيتحول القبر الموحش بوجوده إلى غرفة أنس، وتتمنى ألا يفارقك أبدا. أما العبد الفاجر فيا للكارثة التي حلت به. يدخل عليه كائن مرعب، وجهه قبيح ومشوه، ثيابه سوداء ممزقة، وتفوح منه رائحة نتنة كريهة كالجيفة، تكاد تخنقك في ضيق القبر. منظره وحده عذاب نفسي لا يطاق. تصرخ فيه برعب: من أنت؟ فوجهك الوجه الذي يجيء بالشر، فيجيبك بشماتة وقسوة: أنا عملك الخبيث، أنا كذبك، أنا خيانتك، أنا صلاتك التي ضيعتها، أنا ظلمك للناس، كنت بطيئا عن طاعة الله سريعا إلى معصيته، فجزاك الله شرا. تدرك حينها الحقيقة المرة: هذا المسخ لن يرحل، هذا هو رفيقك الذي سيبقى ملتصقا بك في هذا الصندوق الضيق إلى يوم يبعثون. وبينما أنت جالس مع رفيقك سواء كان صالحا أو خبيثا، يكسر صمت البرزخ مرة أخرى، ولكن هذه المرة ليس بصوت من الأرض بل بصوت قادم من أعلى السماء. إنه الحكم النهائي الذي لا استئناف فيه. فإذا كنت من أهل الصلاح ينادي مناد من السماء بصوت يسمعه كل شيء فيك: أن صدق عبدي، فأفرشوه من الجنة وألبسوه من الجنة وافتحوا له بابا إلى الجنة. يا الله على سرعة الاستجابة. في لمح البصر تتغير فيزياء المكان تماما. تلك الأرضية الترابية الخشنة الباردة تحتك تتحول فجأة إلى فرش من الجنة، حرير ووسائد ناعمة ورياحين. وليس هذا فقط، بل ينشق الجدار المقابل لك وتفتح نافذة واسعة تطل مباشرة على مقعدك في الجنة. يدخل عليك منها الروح والريحان، نسيم بارد عليل ورائحة زكية لا توصف، ونور ساطع يملأ قبرك المظلم حتى يصبح روضة من رياض الجنة. ويتسع القبر فجأة، تبتعد الجدران عنك يمينا ويسارا حتى يصبح قبرك واسعا مد البصر. من شدة الفرح والاشتياق لما تراه عبر النافذة تصرخ وتقول: ربي أقم الساعة، ربي أقم الساعة حتى أرجع إلى أهلي ومالي. أما في الجانب المظلم والعياذ بالله ينادي مناد من السماء بصوت يسقط القلب: أن كذب عبدي، فأفرشوه من النار وألبسوه من النار وافتحوا له بابا إلى النار. تتحول الأرضية الترابية تحتك فورا إلى صفائح من جمر متوهجة، ويحيط بك لهيب يملأ القبر حرارة واختناقا. ثم تفتح تلك النافذة المشؤومة في الجدار، نافذة تطل مباشرة على جهنم. لا يدخل منها نور، بل يدخل منها سمومها وحميمها، ريح حارقة تلفح الوجه، ودخان أسود خانق يملأ المكان. ويزداد الضيق على الضيق حتى يصير القبر مثل التابوت الحديدي المحمى بالنار. من شدة الرعب مما يراه عبر النافذة يصرخ العبد ويقول: ربي لا تقم الساعة، رب لا تقم الساعة، لأنه يعلم أن ما بعد القبر أدهى وأمر. تظن أن العذاب قد انتهى عند حرارة النار؟ لا، انتظر. هناك زاوية مظلمة في القبر خصصت لنوع محدد من العصاة، هؤلاء الذين قطعوا صلتهم بالله في الدنيا وتكاسلوا عن الصلاة. لهم موعد خاص مع كائن لا ينتمي لعالمنا، كائن اسمه وحده يثير الفزع: الشجاع الأقرع. فجأة تسمع صوتا يشبه فحيح الأفاعي، لكنه مضخم آلاف المرات. يخرج لك ثعبان عظيم ليس كأفاعي الدنيا التي تزحف على بطنها خائفة. هذا وحش كاسر، وصفه النبي بأنه أقرع. هل تعلم لماذا؟ من كثرة السم المتراكم في رأسه تساقط شعره وجلده، فأصبح رأسه قطعة من الموت الصافي. عيناه ليستا مجرد عينين، بل جمرتان من نار تتقدان في الظلام. ينظر إليك بنظرة جوع وانتقام، يقترب منك ببطء مرعب، يلتف حول جسدك. تشعر ببرودة جلده المقزز وهي تلامس حرارة جسدك المعذب. يطوق عنقك كما يطوق السوار المعصم، ويقرب فمه المرعب من أذنك ليسمعك كلماته القاتلة: أنا عملك، أنا صلاتك التي ضيعتها. أمرك الله أن تصلي الظهر فلم تصل، وأمرك بالعصر فلم تصل. ومع كل كلمة يفتح فكيه ويضربك ضربة واحدة.
ضربة ليست كضربات السيوف، بل لدغة تجعل جسدك يغوص في الأرض 70 ذراعا من شدة الألم والقوة. لا مهرب ولا منقذ. كلما حاولت الخروج عاجلك بضربة أخرى، يقول لك: أنا موكل بك إلى يوم القيامة. فتتمنى حينها لو أنك صليت سجدة واحدة، سجدة واحدة فقط تنجيك من أنياب هذا الوحش. ولكن فات الأوان. قد يصرخ العبد من ألم الثعبان، وقد يستغيث طالبا الرحمة، ولكن ماذا لو كان من يعذبه لا يسمع؟ هنا تكمن قمة اليأس. يسلط الله على الكافر في قبره ملكا خاصا، وصفه النبي بأنه أصم أبكم. لماذا خلق هكذا؟ لسبب مرعب، أنه لا يسمع صوت صراخك فيرحمك، ولا يرى شكل عذابك فيرق لك. هو مأمور بالتنفيذ فقط، بقلب قد من صخر، وفي يده سلاح لا يشبه أسلحة الدنيا، مرزبة، مطرقة ضخمة من حديد. لو اجتمع أهل الأرض جميعا ليرفعوها ما استطاعوا، ولو ضرب بها جبل شاهق لصار ترابا في لحظة من شدة ثقلها وبأسها. يرفع هذا الملك المرزبة عاليا، ويهوي بها ضربا على رأس العبد العاصي، ضربة واحدة تجعل الجسد يتفتت ويغوص في أعماق الأرض 70 خريفا، ثم تعيده الأرض كما كان ليتلقى الضربة الثانية والثالثة. وفي لحظة الارتطام يصرخ المعذب صرخة ليست كأي صرخة، صرخة ألم ورعب تخرق حجب الغيب. يقول النبي عنها: فيصيح صيحة يسمعها الخلائق كلهم إلا الثقلين، الإنس والجن. نعم، البهائم التي ترعى بجوار المقابر تسمعها فتتوقف عن الأكل، والطيور تفزع وتطير، وكل شيء في الكون يرتعد من هول الصوت، إلا أنت أيها الإنسان تمشي بجوار القبر في غفلة، لا تدري ما يحدث تحت قدميك. دعنا نترك ظلمة القبر وضيق الأرض للحظات، ونحلق مع روح المؤمن إلى الأعلى. فبعد أن يجتاز العبد الصالح السؤال وتفتح له نافذة الجنة، لا تبقى روحه حبيسة التراب، بل تنطلق محمولة على أكف ملائكة الرحمة في حرير أبيض ومسك إذفر، تصعد وتخترق السماوات الأعلى. وهناك يحدث اللقاء الذي طال انتظاره. تصل الروح إلى مستقر الأرواح، مكان ليس كالدنيا، نوراني عجيب، تجتمع فيه أرواح المؤمنين منذ عهد آدم. فجأة ترى وجوها تعرفها جيدا، أمك التي ماتت منذ سنين، والدك الذي اشتقت لحضنه، صديقك الذي غيبه الموت، كلهم يهرعون إليك. يصف النبي هذا المشهد وصفا يذيب القلوب: فلهم أشد فرحا به من أحدكم بغائبه يقدم عليه. تخيل فرحة أم بعودة ابنها المسافر بعد غياب 20 عاما. هم يفرحون بك أشد من ذلك، يلتفون حولك كالنحل ويبدأون في سؤالك بلهفة عن أخبار الدنيا، عن الباقين هناك. ما فعل فلان؟ هل تزوج؟ هل ما زال على العهد؟ فتجيبهم أنت بأخبار الأحياء. وبينما هم يسألونك يقول بعضهم لبعض بشفقة: دعوه، دعوه فإنه كان في غم الدنيا، أي اتركوه يستريح قليلا من تعب الحياة وهمومها. ولكن وسط هذا الفرح قد يحدث موقف يقطع القلوب. يسألونك فجأة: ما فعل فلان ابن فلان؟ فتقول باستغراب: فلان لقد مات قبلي بوقت طويل، ألم يأتكم؟ فيصمت الجميع، وتظهر الحسرة على وجوههم النورانية، ويقولون بصوت حزين: إنا لله وإنا إليه راجعون. ذهب به إلى أمه الهاوية، بما أنه لم يصعد إلينا فقد هبطوا به إلى أسفل السافلين. هنا تدرك النعمة الحقيقية، أنك لست فقط ناجيا من العذاب، بل أنت الآن في صحبة الأخيار، في انتظار يوم المزيد. بعد تلك اللقاءات السماوية، وبعد أن اطمأن قلبك برؤية مقعدك في الجنة، حان وقت الراحة الكبرى. يعود بك الملكان إلى مرقدك، ولكن انظر حولك. لم يعد ذلك الحفرة الموحشة التي دخلتها أول مرة، لقد صار بفضل الله ثم عملك غرفة نوم ملكية تفوح منها روائح الجنة. ينظر إليك الملكان نظرة وداع، ويقولان لك الجملة التي تمسح كل تعب السنين وتزيل كل قلق الامتحان: نم كنومة العروس التي لا يوقظها إلا أحب أهلها إليها. تأمل الوصف: نومة العروس. لماذا العروس تحديدا؟ لأن العروس تنام قريرة العين في قمة سعادتها، مطمئنة أنه لن يقطع نومها إزعاج أو فزع، بل ستستيقظ على صوت أحب الناس لقلبها. وهكذا أنت تغمض عينك في سكون ورضا، وتدخل في سبات عميق ولذيذ. وفي الخارج فوق سطح الأرض تدور عجلة الزمن، تتغير الفصول وتمر السنون، تفنى حضارات وتقوم أخرى، تخاض حروب وتتغير خرائط، وأنت في عالمك الخاص محفوظا في كبسولة زمنية من النور. لا تشعر بطول الانتظار، قد تمر عليك آلاف السنين في البرزخ وكأنها ساعة من نهار، أو كأنها الفترة ما بين صلاة الظهر والعصر. لا وحشة، لا خوف، لا ملل، تنام آمنا مطمئنا،
حتى يأتي الموعد الذي تنتظره الخليقة كلها، موعد النفخ في الصور، لتبدأ الحياة الأبدية الحقيقية. تظن أن نومة العروس هي النهاية، وأنك ستظل نائما في سكون تام حتى يوم القيامة؟ لا، فالقبر عالم له قوانينه، وله جدوله اليومي الصارم. هناك حدث روتيني يتكرر بدقة مخيفة مرتين كل يوم، لا يتخلف ثانية واحدة، يكسر حاجز الصمت والزمن. إنه العرض الأبدي. يقول النبي صلى الله عليه وسلم كاشفا هذا السر الغيبي: إن أحدكم إذا مات عرض عليه مقعده بالغداة والعشي. تخيل المشهد: في الصباح الباكر وعند غروب الشمس ينشق جدار القبر عن نافذة عظيمة أشبه بشاشة تكشف لك ما وراء الغيب. أنت مجبر على المشاهدة، لا تستطيع إغلاق عينيك ولا تستطيع إدارة وجهك. فإذا كنت من أهل السعادة يرفع الستار فترى ملكا لا يخطر على قلب بشر، ترى قصرك الذي حفر اسمك عليه، ترى خدمك وهم يجهزون لك الموائد، ترى الأنهار وهي تجري تحت الأشجار بانتظارك. إنه ليس مجرد حلم، إنه إعلان حي لمستقبلك المضمون. من شدة الحماس ومن فرط الجمال الذي تراه يضيق صدرك بهذا القبر رغم اتساعه، ويهتف لسانك في كل عرض: يا رب عجل قيام الساعة، يا رب عجل قيام الساعة كي أرجع إلى أهلي ومالي. تصبح كل دقيقة انتظارا في القبر طويلة جدا من كثرة الشوق. أما في الجانب المظلم والعياذ بالله، يرفع الستار في الصباح والمساء لترى الكابوس الذي صنعته يداك، ترى السلاسل وهي تحمى في نار جهنم، ترى الأغلال تعيد لعنقك، ترى العقارب والحيات وهي تسرح في مقعدك في النار، ويقال لك بصوت يخلع القلب: هذا مقعدك حتى يبعثك الله إليه. يا له من عذاب نفسي. أن يرى المحكوم عليه بالإعدام المشنقة تنصب أمامه مرتين كل يوم، فتصرخ من الرعب وتتمنى أن يتوقف الزمن هنا، وتقول بقلب يرتجف: يا رب لا تقم الساعة، يا رب لا تقم الساعة، لأنه يعلم يقينا أن ظلام القبر أرحم مليون مرة مما رآه في ذلك العرض. ولكن مهلا، لا تظن أن كل من في البرزخ ينامون أو يكتفون بمشاهدة العرض فقط. هناك زوايا مظلمة، مناطق خاصة جدا في عالم القبور، صممت بعناية لأصحاب ذنوب محددة، ذنوب استهان بها الناس في الدنيا، فتحولت هنا إلى كابوس جسدي لا يتوقف. تخيل أنك تسير في هذا العالم السفلي، وفجأة ترى نهرا يجري، ولكنه ليس نهرا عاديا، لونه أحمر قاني ثقيل اللزوجة، ورائحته تزكم الأنوف. إنه نهر من دم، وفي وسط هذا الطوفان الأحمر رجال ونساء يسبحون، يغوصون ويطفون، وجوههم شاحبة وأنفاسهم مقطوعة. يحاول أحدهم بشتى الطرق أن يخرج إلى الشاطئ ليلتقط أنفاسه، يظن أن النجاة هناك، ولكن عند الشاطئ يقف ملك شديد الغلظة قد جمع كومة من الحجارة المحمية. كلما اقترب السابح وفتح فمه ليستغيث أو يخرج، ألقمه الملك حجرا يملأ فمه بالكامل، فيهوي به ثقل الحجر مرة أخرى إلى قاع النهر الدموي. من هؤلاء؟ إنهم آكلوا الربا، الذين استحلوا المال الحرام وملأوا به بطونهم في الدنيا. يملأ جوفهم اليوم بالحجارة والدم، ولا يخرجون من هذا النهر أبدا. ثم تنتقل الكاميرا لمشهد آخر أشد بشاعة وإيلاما: رجل مستلق لا حول له ولا قوة، ويقف فوق رأسه ملك بيده كلوب من حديد، خطاف ضخم. يدخل الملك هذا الخطاف في فم الرجل ويشده بقوة وحشية حتى يشرشر، يقطع خده إلى أذنه، ثم يمزق منخره إلى قفاه وعينه إلى قفاه. الدماء تنفجر وعضلات الوجه تتقطع تماما، وبمجرد أن ينتقل الملك لتمزيق الجانب الأيسر يلتئم الجانب الأيمن ويعود سليما كما كان، ليعود إليه الملك فيمزقه مرة أخرى. من هذا المعذب؟ إنه الكذاب الذي كان يخرج الكلمة أو الشائعة تريند في الصباح، فتبلغ الآفاق وتصل لكل بيت وتدمر حياة الناس. كلمة واحدة كتبها يدفع ثمنها الآن تمزيقا في لحمه ووجهه في كل لحظة. هذه ليست أساطير من نسج الخيال، هذه مشاهد رآها النبي صلى الله عليه وسلم رأي العين ليلة الإسراء، وهي تحدث الآن في هذه اللحظة تحت طبقات الأرض التي نمشي عليها ببرود. قد ينجو الإنسان من تقصيره في حق الله، لأن الله غفور كريم، ولكن هناك فخ لا يسقط فيه إلا من غفل، ولا يسامح فيه الله حتى يسامح صاحبه. إنه فخ حقوق العباد. سمع هذه القصة التي جرت أحداثها أمام الصحابة لتعرف خطورة ما نتحدث عنه. رجل كان يخدم النبي صلى الله عليه وسلم ويجاهد معه. تخيل مكانته، يخدم أعظم خلق الله وفي ساحة الجهاد، وفي غزوة خيبر أصابه سهم طائش فمات. نظر الصحابة إليه وقالوا بصوت يملأه الغبطة: هنيئا له الشهادة،
هنيئا له الجنة، لقد حكموا بالظاهر، مات في المعركة وهو يخدم النبي، ولكن الوحي نزل ليكشف المستور. فانتفض النبي وقال بصوت حازم صدم الجميع: كلا والذي نفسي بيده، إن الشملة العباءة التي أخذها يوم خيبر من المغانم لم تصبها المقاسم لتشتعل عليه الآن نارا في قبره. يا الله، قطعة قماش، مجرد عباءة قديمة لا تساوي بضعة دراهم، أخذها خلسة قبل توزيع الغنائم، لم يسرق ذهبا، لم يقتل، لم يزنه، مجرد قماش. تحولت هذه القماشة في قبره إلى ثوب من نار يلتصق بجلده، يشتعل عليه ولا ينطفئ، ويحاصره في حفرته الضيقة. إذا كان هذا حال من أخذ قطعة قماش، فما بالكم بمن أكل ميراث أخواته البنات؟ وما بالكم بمن استولى على شبر من أرض جاره؟ وما بالكم بمن أكل أموال اليتامى ظلما؟ كيف ستشتعل عليهم قبورهم؟ وكم شملة من نار يلبسونها الآن في عالم البرزخ. الحقوق لا تسقط بالتقادم، بل تسترد بالنار وسط هذا الظلام. وبينما العذاب يتربص بالجميع، هل المؤمن يترك أعزل؟ هل تلك الركعات التي ركعتها في جوف الليل، وتلك الآيات التي رتلتها والناس نيام، هل ذهبت سدى؟ لا، حاشا لله. في هذه اللحظة الحرجة تبدأ أشرس وأجمل معركة ستخوضها في حياتك، معركة الدفاع عن الجسد. يتحرك العذاب، كتلة من الظلام والنار، ويحاول الهجوم على جسدك لاختراقه. يبدأ الهجوم من جهة الرأس، فيريد أن ينال من عقلك ولسانك. فجأة ينبثق نور ساطع من عند رأسك، ويقف سدا منيعا في وجه العذاب، ويقول بصوت قوي: لا سبيل لكم عليه. فلطالما ضمئ هذا الوجه لله، ولطالما تلا هذا اللسان كتاب الله. إنها تلاوتك، إنها صلاتك. تقف الآن كالحصن المنيع. يغضب العذاب، ويحاول الالتفاف والهجوم من جهة القدمين، فتنتفض القدمان وتخرج منها هالة نورانية تصده وتقول: لا سبيل لكم عليه. فلطالما مشت هذه الأقدام إلى مساجد الله في الظلم، ووقفت ساعات طويلة بين يدي ربها. إنه قيام الليل وخطوات الفجر تحولت إلى دروع فولاذية. فيحاول العذاب الهجوم من اليمين، فتتصدى له الصدقة وتقول: ما قبل مدخل، لطالما امتدت هذه اليد بالخير. ويحاول من اليسار، فيتصدى له الصيام بظمأ الهواجر وجوع النهار ليرده خائبا. تخيل المشهد، أنت مسجى في الوسط، وأعمالك التي كنت تظنها مجرد حركات وتعب في الدنيا تحولت اليوم إلى حراس شخصيين يحيطون بك من الجهات الأربع، يذودون عنك النار كما تذود الأم عن رضيعها. في تلك اللحظة ستعرف قيمة كل تسبيحة وكل ركعة تعبت فيها. لقد كانت ذخيرتك لهذا اليوم، بينما أعمالك تدافع عنك باستماتة. هناك بطل يبرز من بين الجموع، مدافع شرس لا يقبل الهزيمة، ولا يصمت حتى يضمن نجاتك 100%. إنها ليست مجرد آيات كنت تقرأها، إنها كائن نوراني عظيم يسمى المنجية والواقية. إنها سورة الملك تبارك. تخيل المشهد كما وصفه النبي صلى الله عليه وسلم بدقة. حين يقترب العذاب وتشتد الكربة، تتمثل هذه السورة وتخرج لتواجه ملائكة العذاب وجها لوجه. تبدأ في المجادلة، نعم، تجادل وتخاصم عن صاحبها كما يجادل المحامي البارع في المحكمة لإنقاذ موكله من حبل المشنقة. ترفع شكواها إلى رب العزة وتقول بصوت يملأه الرجاء والإصرار: يا رب، إن هذا العبد كان يقوم بي، وكان يقرأني في جوف الليل، وحفظني في صدره، فلا تسلط عليه عذابك. ثم تضع شرطا عجيبا في شفاعتها وتقول: يا رب، إن كنت من كتابك فشفعني فيه، وإن لم أكن من كتابك فامحني منه. يعني يا رب، إما أن تنجيه بسببي، أو لا حاجة لوجودي في القرآن. فلا يزال الله عز وجل يقبل شفاعتها لكرامتها عنده، حتى يصدر الأمر الملكي: قد وهبناه لك، وشفعناك فيه، فتهبط السورة على الميت، وتفرد جناحيها عليه كما يفرد الطائر جناحه على صغاره، فتغلفه بالنور، وتطرد عنه العذاب، وتؤنس وحشته. 30 آية فقط. قراءتها لا تستغرق دقائق قبل النوم، لكنها في تلك الليلة المظلمة ستكون هي الفارق بين الهلاك والنجاة. فيا حسرة من حفظ الأغاني ونسي تبارك، ويا فوز من جعلها رفيقة وسادته كل ليلة. تخيل أنك نجوت من كل ما سبق، نجوت من ضمة القبر، وثبتك الله عند السؤال، ودافعت عنك صلاتك، وحمدك سورة الملك. والآن جاءت اللحظة التي تنتظرها الروح بفارغ الصبر. فتحت أبواب السماء، ونزلت ملائكة الرحمة لتصحبك إلى عليين، إلى مستقر رحمة الله وجوار الأنبياء. تبدأ روحك في الصعود، خفيفة مشرقة، ترى الجنة تقترب، وتشم رائحتها من مسافة مسيرة عام. الفرحة تغمرك، وتكاد تطير من الشوق. ولكن فجأة
شيء ما يجذبك للأسفل بقوة هائلة، تحاول الصعود فلا تستطيع، كأن هناك جاذبية عكسية تشدك إلى الأرض. تنظر لأسفل فتجد أغلالا غير مرئية قد التفت حول قدميك وربطتك بحافة القبر. ما هذا؟ هل ارتكبت كبيرة؟ هل قتلت؟ فيأتيك الرد الصادم الذي يوقف القلب: إنه الدين. نعم، تلك الأموال التي اقترضتها من فلان وتكاسلت عن سدادها، ذلك القسط الذي ماطلت فيه، أجرة العامل الذي عمل عندك ولم تعطه حقه. ظننت أنك نسيتها، أو أن الموت سيمحو السجلات، ولكن هنا الحقوق لا تموت. يقول النبي صلى الله عليه وسلم في حديث يزلزل الجبال: نفس المؤمن معلقة بدينه حتى يقضى عنه. معلقة، أي محبوسة. تخيل العذاب النفسي، أن ترى باب الجنة مفتوحا أمامك والملائكة تنتظرك، وأنت مقيد في منطقة انتظار لا تستطيع الحراك منها، مسجونا بسبب دراهم معدودة، حتى الشهيد الذي بذل دمه وروحه لله ويغفر له كل ذنب مع أول قطرة دم. استثنى النبي له شيئا واحدا فقط، إلا الدين. الدم يمحو الذنوب لكنه لا يسدد الديون، فتظل روحكم معلقة محبوسة عن مقامها الكريم، تنتظر ورثة بررة يسارعون بالسداد عنك، أو دائنا كريما يعفو ويسامح. فيا من عليه ديون، سارعوا بسدادها وأنتم تتنفسون قبل أن تتحول إلى أغلال تمنعكم من الطيران إلى الجنة. دعنا نسرع عجلة الزمن قليلا. تمر الأيام والشهور والسنوات، ذلك الجسد القوي الذي كنت تعتني به وتطعمه وتكسوه يبدأ في الانهيار، تأكل الأرض اللحم، ثم يفتت الزمن العظم حتى يتحول كل شيء إلى تراب ناعم يذروه الريح. تظن أنك قد فنيت، أنك أصبحت عدما وانتهت القصة. أنت مخطئ. وسط هذا التراب هناك جزء دقيق جدا، معجزة حيرت العقول وتحدى بها النبي صلى الله عليه وسلم علوم البشر. إنها عظمة صغيرة في أسفل العمود الفقري تسمى عجب الذنب. هذه العظمة هي الصندوق الأسود للإنسان، والعجيب أنها لا تبلى أبدا، لا تأكلها الأرض مهما طال الزمن، ولو حاولت حرقها بأشد النيران لا تحترق، ولو حاولت تفتيتها لا تتفتت. تظل كامنة في التراب، محافظة على خصائصها لآلاف أو ملايين السنين. لماذا؟ لأنها تحمل الشفرة الوراثية DNA الخاصة بك وحدك. منها خلقت أول مرة في رحم أمك، ومنها ستركب مرة أخرى يوم القيامة. تخيل المشهد المهيب الذي سيحدث في المستقبل. عندما يأذن الله بالبعث تمطر السماء مطرا خاصا، ليس كماء الدنيا، بل ماء غليظ أبيض يشبه مني الرجال. ينزل هذا الماء على القبور فيختلط بتلك البذور الصغيرة، عجب الذنب، وفجأة تنشق الأرض وتبدأ الأجساد في النمو، تماما كما ينبت النبات وكما يخرج الزرع من البذرة. تتجمع العظام وتكسى باللحم، وتعود الأعصاب ليعود الجسد كما كان بشحمه ولحمه وبصمات أصابعه التي لا تشبه أحدا. أنت لم تنتهي، أنت فقط في حالة بيات شتوية طويل، تنتظر قطرة الماء التي ستعيدك للحياة، لتبدأ بعدها المحاكمة الكبرى. قد تظن أنك بمجرد أن يهال عليك التراب قد انفصلت عن العالم، وأصبحت في عزلة تامة لا يهمك فيها من يرقد بجوارك. أنت مخطئ، فالمقابر ليست مجرد حفر عشوائية، بل هي مدن صامتة تسري فيها قوانين الجيرة تماما كما في الدنيا. هل سألت نفسك يوما لماذا أوصانا النبي صلى الله عليه وسلم ونصحنا العلماء بأن نختار لموتانا مدافن الصالحين وأن نبتعد عن مدافن العصاة والظالمين؟ السبب مرعب وحقيقي، لأن الميت يتأذى مما يتأذى منه. هل حيتخيل أن تكون رجلا صالحا قبرك روضة من رياض الجنة، ولكن لسوء حظك دفنت بجوار جار السوء، شخص كان فاجرا ظالما أو قاطع رحم. أنت في نعيمك، ولكن الجدار الفاصل بينك وبينه لا يمنع الأذى. تسمع صراخه المستمر من شدة العذاب، تتسرب إليك روائح عمله الخبيث المنتنة لتعكر صفو رائحة المسك عندك، وقد يلفحك وهج الحرارة المنبعث من قبره المستعر نارا. تعيش في قلق وانزعاج دائم بسبب هذا الجوار المشؤوم، تماما كما يتأذى الحي من الجار المؤذي الذي لا ينام ولا يدع غيره ينام. وعلى النقيض، يا سعادة من جاور الشهداء وأهل القرآن، تخيل أن يكون جارك في القبر وليا من أولياء الله، تهب عليك نسائم رحمته، ويغمرك فائض النور الذي يملأ قبره، وتأنس بصحبته الروحية في عالم الأرواح، فتشعر بالأمان والسكينة لمجرد قربه منك. لذلك كانت الوصية الخالدة: الجار قبل الدار. هذه القاعدة لا تنطبق على بيوت الدنيا فقط، بل هي أشد وأخطر في بيوت الآخرة. فحين تختارون قبوركم اختاروا الجار الصالح،
فإنه نعم الأنيس في تلك الوحشة الطويلة. في زحمة الحياة قد يأخذك الشوق فجأة، فتذهب إلى المقابر، تقف أمام الشاهد الصامت، تقرأ الفاتحة، وتمسح بيدك على الحجر البارد، وتتحدث بكلمات مختنقة، وفي داخلك سؤال يحرق قلبك، وتخاف أن تسأله لأحد فيتهمك بالجنون. أبي، هل تسمعني أم أنني أكلم التراب؟ يا فلان، هل تعلم أنني جئت أم أن الموت قطع كل الحبال؟ الجواب: أجمل مما تتخيل وأعمق مما تظن. يقول النبي صلى الله عليه وسلم، ويؤكد علماء السلف حقيقة تثلج الصدور: ما من رجل يمر بقبر أخيه كان يعرفه في الدنيا فيسلم عليه إلا عرفه ورد عليه السلام. تأمل الكلمات. عرفه يعني أنه لا يسمع صوتك فقط بل يميزك، يعرف أن هذا فلان صديقه أو ابنه قد جاء. أنت في عالمك ترى قبرا موحشا وصمتا مطبقا، لكن في عالمه تنقلب المقاييس. لحظة وصولك وسماع صوت نعالك تعتبر حدثا عظيما عنده، يستأنس بك ويفرح بوجودك بجواره فرحة لا توصف، تماما كما يفرح السجين في زنزانته الانفرادية بزيارة أهله وأحبابه. يزول عنه الخوف وتتبدد وحشته، ويشعر بالدفء لأنك تذكرته. وعندما تقول السلام عليكم ترد عليك روحه فورا: وعليك السلام. حوار حقيقي يدور بين عالمين، حجبه الله عن سمعك رحمة بك، لكن قلبك يشعر به. فلا تظن أن وقوفك هناك بلا جدوى. زيارتك هي النافذة التي يطل منها الميت على الحياة، هي الونس الذي يكسر ملل البرزخ الطويل. فلا تبخل عليهم ولا تقطع الزيارة، فإنهم ينتظرونها من الجمعة إلى الجمعة، كما ينتظر الغائب رسالة من وطنه. وسط هذا الظلام هناك شيء واحد فقط يمكنه اختراق القبر الآن وإنقاذ الميت. فما هو والآن؟ تأمل حالك وأنت راقد هناك. لقد انقطع عملك وطويت صحفك وجف القلم. لم يعد بإمكانك أن تسبح تسبيحة واحدة ولا أن تتصدق بقرش واحد. أنت الآن فقير إلى الله، تنتظر رحمة لا تملك ثمنها. تمر الأيام ثقيلة والسكون يلف المكان، وفجأة يحدث شيء يكسر قوانين الفيزياء ويخترق جدران القبر الصماء. ليس ملكا للسؤال ولا مبشرا بالجنة، بل هو نور ساطع عجيب يدخل عليك القبر المظلم فيحيله نهارا مشرقا. وتدخل عليك ملائكة ليست بأيديهم مرزبة ولا سياط، بل يحملون أطباقا من ضوء تتلألأ كما تتلألأ النجوم في السماء، وعليها مناديل من حرير. توضع هذه الأطباق بين يديك، فتذهل أنت من هذا الفضل العظيم، وتقول بلسان المتعجب: يا رب، من أين لي هذا؟ وقد مات عملي وانقطع سببي ولم أقدم لهذا النور عملا. فيرد عليك الملائكة بصوت يملأه البشرى والسرور: هذا باستغفار ولدك فلان لك، وهذه صدقة تصدقت بها زوجتك عنك، وهذا دعاء صديقك لك في جوف الليل. يا الله، تلك الركعات التي ركعها ابنك وهو يبكي ويدعو لك، وتلك البئر التي حفرت باسمك، وتلك المصاحف التي وزعت عن روحك لم تضع في الهواء، لقد تحولت بقدرة الله إلى هدايا نورانية. اخترقت الحجب والسماوات لتصل إليك في حفرتك الضيقة، فتؤنس وحشتك وتوسع مدخلك وترفع درجتك في الجنة درجات. تخيل فرحة الميت بهذه الهدايا. إنه ينتظرها بلهفة أشد من لهفة الغريق لطوق النجاة. إنه في دار الحق عاجز عن العمل، وأنتم في دار العمل قادرون على الإهداء. فلا تبخلوا على موتاكم، لا تحرموهم من هذا النور. دعوة واحدة صادقة من قلبك الآن قد تكون هي النبراس الذي يضيء قبر حبيبك الليلة. وبعد أن طاف العبد في أرجاء هذا العالم الغامض، رأى ضمة القبر، وسمع وقع نعال المشيعين، واجتاز سؤال الملكين، وشاهد مقعده في العرض اليومي، سواء كان منعما في رياض الجنة أو معذبا في حفر النار. تتبقى في صدر كل ميت بلا استثناء أمنية واحدة يتيمة، صرخة مكبوتة يطلقها الملوك والصعاليك، العلماء والجهال، الصالحون والطالحون. تتوحد أصواتهم جميعا في نداء واحد يهز أركان البرزخ: رب ارجعون، رب ارجعون. لماذا يريدون العودة؟ هل لاحتضان زوجة؟ أم لتقبيل ابن؟ أم لإتمام صفقة تجارية؟ أم لبناء قصر؟ لا والله، لقد سقطت كل هذه الترهات من أعينهم. إنهم يريدون العودة لسبب واحد فقط ذكره الله في كتابه: لعلي أعمل صالحا فيما تركت. يتمنون دقيقة واحدة، يقولون: أرجعنا يا رب لنسبح تسبيحة واحدة، لنركع ركعة واحدة، لنبكي دمعة واحدة في خشيتك كنا قد حبسناها في الدنيا. إنهم يعرفون الآن أن هذه الدقيقة هي الكنز الحقيقي الذي ضاع، ولكن يأتي الرد الإلهي الحاسم الذي يقطع الآمال ويغلق الملف نهائيا. أغلق الباب وجف القلم
وانتهى زمن العمل. أيها الحي الذي يسمعني الآن، أنت الآن في هذه اللحظة تملك الأمنية المستحيلة التي يبكي عليها أهل القبور دما. أنت تملك الدقيقة وتملك النفس وتملك القدرة على السجود. هم يتمنون العودة ليكونوا مكانك، وأنت بفضل الله ما زلت في المكان الذي يتمنونه. فماذا أنت فاعل بهذه الدقيقة قبل أن يباغتك الموت وتصير أنت من ينادي: رب ارجعون، اللهم أحسن خاتمتنا واجعل قبورنا روضة من رياض الجنة. إن كنت قد استفدت من هذا المقطع ولامس قلبك، فلا تجعله يتوقف عندك، إن شاركه مع من تحب ليكون صدقة جارية لك ولنا، فالدال على الخير كفاعله. واكتب لنا في التعليقات ما هو أكثر مشهد أثر فيك في رحلة البرزخ، ولا تنسى الاشتراك في بصيرة لمتابعة باقي رحلة الخلود. دمتم في أمان الله، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ويفرح بوجودك بجواره فرحة لا توصف، تماما كما يفرح السجين في زنزانته الانفرادية بزيارة أهله وأحبابه. يزول عنه الخوف وتتبدد وحشته، ويشعر بالدفء لأنك تذكرته. وعندما تقول السلام عليكم، ترد عليك روحه فورا: وعليك السلام. حوار حقيقي يدور بين عالمين، حجبه الله عن سمعك رحمة بك، لكن قلبك يشعر به. فلا تظن أن وقوفك هناك بلا جدوى. زيارتك هي النافذة التي يطل منها الميت على الحياة، هي الونس الذي يكسر ملل البرزخ الطويل. فلا تبخلوا عليهم ولا تقطعوا الزيارة، فإنهم ينتظرونها من الجمعة إلى الجمعة، كما ينتظر الغائب رسالة من وطنه. وسط هذا الظلام هناك شيء واحد فقط يمكنه اختراق القبر الآن وإنقاذ الميت. فما هو والآن؟ تأمل حالك وأنت راقد هناك. لقد انقطع عملك وطويت صحفك وجف القلم. لم يعد بإمكانك أن تسبح تسبيحة واحدة، ولا أن تتصدق بقرش واحد. أنت الآن فقير إلى الله، تنتظر رحمة لا تملك ثمنها. تمر الأيام ثقيلة، والسكون يلف المكان، وفجأة يحدث شيء يكسر قوانين الفيزياء ويخترق جدران القبر الصماء. ليس ملكا للسؤال ولا مبشرا بالجنة، بل هو نور ساطع عجيب يدخل عليك القبر المظلم فيحيله نهارا مشرقا. وتدخل عليك ملائكة ليست بأيديهم مرزبة ولا سياط، بل يحملون أطباقا من ضوء تتلألأ كما تتلألأ النجوم في السماء، وعليها مناديل من حرير. توضع هذه الأطباق بين يديك، فتذهل أنت من هذا الفضل العظيم، وتقول بلسان المتعجب: يا رب، من أين لي هذا؟ وقد مات عملي وانقطع سببي، ولم أقدم لهذا النور عملا. فيرد عليك الملائكة بصوت يملأه البشرى والسرور: هذا باستغفار ولدك فلان لك، وهذه صدقة تصدقت بها زوجتك عنك، وهذا دعاء صديقك لك في جوف الليل. يا الله، تلك الركعات التي ركعها ابنك وهو يبكي ويدعو لك، وتلك البئر التي حفرت باسمك، وتلك المصاحف التي وزعت عن روحك لم تضع في الهواء، لقد تحولت بقدرة الله إلى هدايا نورانية. اخترقت الحجب والسماوات لتصل إليك في حفرتك الضيقة، فتؤنس وحشتك وتوسع مدخلك وترفع درجتك في الجنة درجات. تخيل فرحة الميت بهذه الهدايا. إنه ينتظرها بلهفة أشد من لهفة الغريق لطوق النجاة. إنه في دار الحق عاجز عن العمل، وأنتم في دار العمل قادرون على الإهداء. فلا تبخلوا على موتاكم، لا تحرموهم من هذا النور. دعوة واحدة صادقة من قلبك الآن قد تكون هي النبراس الذي يضيء قبر حبيبك الليلة. وبعد أن طاف العبد في أرجاء هذا العالم الغامض، رأى ضمة القبر، وسمع وقع نعال المشيعين، واجتاز سؤال الملكين، وشاهد مقعده في العرض اليومي، سواء كان منعما في رياض الجنة أو معذبا في حفر النار. تتبقى في صدر كل ميت بلا استثناء أمنية واحدة يتيمة، صرخة مكبوتة يطلقها الملوك والصعاليك، العلماء والجهال، الصالحون والطالحون. تتوحد أصواتهم جميعا في نداء واحد يهز أركان البرزخ: رب ارجعون، رب ارجعون. لماذا يريدون العودة؟ هل لاحتضان زوجة؟ أم لتقبيل ابن؟ أم لإتمام صفقة تجارية؟ أم لبناء قصر؟ لا والله، لقد سقطت كل هذه الترهات من أعينهم. إنهم يريدون العودة لسبب واحد فقط ذكره الله في كتابه: لعلي أعمل صالحا فيما تركت. يتمنون دقيقة واحدة، يقولون: أرجعنا يا رب لنسبح تسبيحة واحدة، لنركع ركعة واحدة، لنبكي دمعة واحدة في خشيتك كنا قد حبسناها في الدنيا. إنهم يعرفون الآن أن هذه الدقيقة هي الكنز الحقيقي الذي ضاع، ولكن يأتي الرد الإلهي الحاسم الذي يقطع الآمال ويغلق الملف نهائيا. أغلق الباب وجف القلم وانتهى زمن العمل. أيها الحي الذي يسمعني الآن، أنت الآن في هذه اللحظة تملك الأمنية المستحيلة التي يبكي عليها أهل القبور دما.
أنت تملك الدقيقة وتملك النفس وتملك القدرة على السجود. هم يتمنون العودة ليكونوا مكانك، وأنت بفضل الله ما زلت في المكان الذي يتمنونه. فماذا أنت فاعل بهذه الدقيقة قبل أن يباغتك الموت وتصير أنت من ينادي: رب ارجعون، اللهم أحسن خاتمتنا واجعل قبورنا روضة من رياض الجنة. إن كنت قد استفدت من هذا المقطع ولامس قلبك، فلا تجعله يتوقف عندك، شاركه مع من تحب ليكون صدقة جارية لك ولنا، فالدال على الخير كفاعله. واكتب لنا في التعليقات ما هو أكثر مشهد أثر فيك في رحلة البرزخ، ولا تنسى الاشتراك في بصيرة لمتابعة باقي رحلة الخلود. دمتم في أمان الله، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.